والله متغلب، بس والله كمان عطشانة، لازم تشرب. اشربي يا حبيبتي، اشربي. ايوه ايوه ايوه. من مير من برن علي من هسه. بن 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 محسن جايك من خدمات توصيل، تفضل، كيف من بقدر من اساعدك؟ انا خلدون. بعدين متى بدك تسجل رقمي؟ اه؟ بس نصير من اصحاب بالاول. يا زلمة انا ابن خالتك، ابن خالتك يا بني ادم. ايوه انا بس اروح على الدار بسجل رقمك، بروح على الشركة بمحي رقمك، لانه شغل شغل من خالات خالات. ايوه محسن، بما اني مديرك عندك طلب من شركة العين، بدك تروح توصل غرض لخميس الخالد. هذا بضحك. ايوه الكوميديان المشهور. طيب خلص، هي من مسافة الطريق بكون هنا. يلا يلا سلام. الله يعطيكم العافية، أنا محسن جايك من خدمات توصيل، جيت آخذ من هذا المنتج، من هذا من خالد خميس بضحك.